السلام عليكم البنات، صحة رمضانكم. اليوم جيت نشارك معاكم هاد ال plat deuxième plat اللي راح نديرو اليوم هو دجاج في الكوشة. عندنا هنا البنات، عندنا الفلفل العكري، فلفل الكحل، كركم، راس الحانوت، فلفل عكري حار، فلفل عكري حلو، ملح، زنجبيل، وشوية تاع القرفه ومبشور تاع القارص. هذا مكان يا البنات. وتوابل تاع الدجاج او الشاورما. هنا عندي شوية معدنوس مع 3 فصوص تاع الثوم مرابين. هنا حبيبتي نزيد لها boîte yaourt nature او فرماج طبيعي. انا استعملت هذا yaourt nature، نستعمله في les marinades تاوعي، يجي قوة بزاف بنين. وهنا نزيد la moutarde. هنا ما كاش عندي الخل. المهم حبيبتي، ومن بعد البنات نزيد العنصر الاساسي اللي راح يبن لنا التتبيله تاعنا هو العسيله البنات. oui، العسيله يجي بنا. هنا نزيد مغرف صغيرة تاع الطوماطيش تاع les boîtes، ونزيد مغرف صغيرة تاع العسيله، تعطي لكم واحد البنه. وما تخافوش، ما تجيش حلوة يا البنات، ما تبانش كاع فيها العسيله يا البنات. وهنا حبيباتي، كما راكم تشوفوا، هادو هما التوابل تاعنا. ونزيد شوية تاع الزيت، ما نكترش. اللي تحب تستعمل زيت زيتون تستعمل زيت زيتون، انا دارنا ما يحبوش زيت زيتون في les marinades et tout. المهم حبيباتي، ومن بعد يا البنات نجيب كاش هكا عفسه مغرفه نخلط بها المقادير تاعنا كاملين. حبيباتي، نخلط مليح بال spatule تاعي ولا بالمغرفه تاعي. هنا تقدروا ديروا تاني morceau صغير تاع الزبدة كيما تحبوا يا البنات، انا بدات بوش عندي في الدار. هنا نجيب الاطراف الدجاج تاعي، وهاد la marinade يا البنات تقدروا ديروا بها اجنحة، تقدروا بها فخوضه هكاك وحدهم، تقدروا تمارينوا بها les escalopes، تقدروا تمارينوا بها الصدور تاع الدجاج، ولا ديريها في ال mariné تاعك. صدر تاع دجاج تقطعيه طرف وديري marinade تاعك، ولا دجاجه complète تقدري تحمريها تكون صغيرة هكا، حمريها في الكوشة تجي بنه. هنا حبيباتي ندير ماساج شباب للاطراف الدجاج تاعي. انا نحب نديرهم بيديا يا البنات، بالمغرفه والله ما تحسي بلي راكي تماريني فيهم، ما نكذبوش على رواحتينا. المهم حبيباتي، هنا قطعت البطاطا دويرات صغار كما راكم تشوفوا. نحط هذيك البطاطا كامل في la marinade تاعي باش تبلنا تاني وتجيكم بنينه حسل يا البنات. Bon البنات، انا هذه هي طريقتي. اللي تكون دقيقة الاخرى مزروبه ولا تقليها في المقله هكا بهذا الشكل، بصح تقليها نص طياب. المهم حبيباتي، ونزيد لها مغرف concentré تاع الطوماطيش تاع les boîtes. ومن بعد هنا حسيت باللي ال boîte اللي كنت دايرة فيها صغيرة بزاف، بدلت la boîte وزدت شوية تاع الماء باش حاجة ما تروح لي انا البنات. وحسيتها شوية ناقصه حموريه، زدت لها طوماطيش تاع les boîtes البنات. هذا ما كان. اللي تحب تزيد لها فلفل عكري زيد فلفل عكري كيما تحبوا يا البنات. وهنا حبيباتي خلطت bien البطاطا تاعي في هذيك la marinade والماء، خلطها هكا يا البنات. والله ما كاش كيما يدكم، ما نكذبوش على رواحتينا. هنا حبيبتي نجيب ال plat تاعي اللي كنت دايرة فيه الدجاج، نحط نستف كامل البطاطا تاعي. كما قلت لكم البنات، اللي يكون فايتها الحال دخل البطاطا ديرها في المقله، طيب لها غير نص طياب باش ما تجيكش ممروسه في الكوشة البنات. كما انا كان عندي الوقت تما حطيتها 5، حطيتها طيب 5:15، 5:30 هكاك حطيتها طيب. هنا نزيد اطراف تاع البصل، انا نحب البصل في الكوشة يجي يعطي بنه لل plat ديالك. وهنا نزيد اطراف تاع تاني دوائر تاع الطوماطيش، دارنا يحبوها تاني، ما درتش بزاف، حبه قسمتها يا البنات. المهم هكا، ومن بعد حبيباتي نروح نجيب هذا ورق الطهي، نروح ندي morceau منه، نكرفسو ونشمخو ونحطو فوق ال plat تاعي. هذه هي، ما ديروش l'aluminium directement. انا هنا ما كاش متواجد عندي l'aluminium، تما حطيتهم يطيبوا غير هكا، غطيتهم غير بالورق الطهي هكا ودخلتهم في الكوشة. الاول سخنت الكوشة على 260 درجه، خليتها تسخن واحد 15 دقيقة، ومن بعد دخلت ال plat تاعي في الكوشة. بعد ما درتو في الكوشة يا البنات. هذه هي النتيجة. باش حمرته من الفوق زدت له غير شوية تاع الزيت ودخلته يتحمر من الفوق، جات حسن يا البنات، ما تقدروش تيماجينو شحال بنينه. ما تنساوش البنات جربوها وبعثوا لي في صفحتي عبر فيسبوك. باي باي.